نعم. حينما طلب الرسول عليه الصلاة والسلام واتكى على الفضل بن العباس وعلي بن أبي طالب ودخل المسجد، دار بينه وبين الحضور في المسجد هذا حوار. طيب نرجع الحوار إلى أن أنهي المسألة في قضية ماذا حدث في هذه الآونة. طيب يعني حتى تكتمل الصورة يعني. نعم. نحن نأخذ عناوين. أنا لا أستطيع أن أوفي هذه القصة حقها، ولا أستطيع. هي كاملة في ذهني تماما، ولكن يعني ما يسمع به قدرة الإنسان على العرض فقط. يعني كما أنت تقول بالأمس صناعتك الكلام، يعني دائما أشافه الناس وأجابه الناس وأواجه الناس، ولكن عند هذا الحدث فماذا يقول الإنسان إلا أن يعني عناوين على قدر ما أستطيع، على قدر ما يتحمل الإنسان. تفضل. الرسول صلى الله عليه وسلم في مرضه قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. ناخذ شطرات هكذا. قالت عائشة يا رسول الله إن أبا بكر رجل كثير البكاء، وفي رواية إن أبا بكر رجل أسيف القلب، يعني رقيق القلب، إذا قام لن يسمع الناس من البكاء. قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. كررت عائشة القول، كرر الرسول قول مروا أبا بكر فليصلي بالناس إن كنا أنتن صواحب يوسف. عبد الله بن أبي زمعة خرج من الحجرة فما وجد أبا بكر، وجد عمر. قال يعني من أولى الناس بعد أبي بكر؟ قال يا عمر صل بالناس. عمر يرى ابن أبي زمعة يخرج من غرفة النبي صلى الله عليه وسلم ويأمر بالصلاة، فمن الذي أمر؟ يعني تخيل، تصور عمر هذا. فقام يصلي وكان ذو صوت مرتفع. قال من أسمع؟ هذا ليس صوت أبي بكر. يأبى الله ذلك والمسلمون، يأبى الله ذلك والمسلمون، يأبى الله ذلك والمسلمون. ليؤكد حقيقة خلافة أبي بكر ثابتة، عشان يعني يترك للأمة، يعني زي كما قال تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. الأمور واضحة تماما. نعم. تماما صلى الله عليه وسلم. وبعدين لما وضعوا النبي صلى الله عليه وسلم في غسلوه من فوق ثيابه ثم كفنوه في 3 أثواب، وبعدين 3 أثواب. نعم. لما 3 أثواب؟ يعني يبدو أن الصحابة هكذا رأوا، يعني هذه يعني كي لا تعليل لا تعليل، يعني هكذا نحن نكفن في ثوب، يعني قد يكون ذو قطع أو هكذا. لما يعني كان الصحابة من لحدوا في القبر علي والفضل وقثم وأنس وشقران، فتقول فاطمة يا أنس هل هانت عليكم أنفسكم أن تحثوا التراب على وجه رسول الله؟ التياع بنت لأبيها. نعم. ومش أي أب. صحيح. فيقول هكذا هو الذي أمرنا، يقول ربنا منها خلقناكم، هكذا في السنة. نعم. أن تأخذ من التراب وتضع على المتوفى، تقول في أول مرة منها خلقناكم، وفي الحفنة الثانية تقول ومنها نعيدكم، وفي الثالثة تقول ومنها نخرجكم تارة أخرى. لك أن تتخيل المدينة يوم وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يرحل منها كما قلت لك مناط الاستقرار، المرجعية التي يعود إليها الصغير والكبير، القلب الذي لم يوجد قلب في العالم أحن من هذا القلب. فكانت المدينة في حالة من لا تسمع صوتا. كتب السيرة تقول كنت تسير في الشوارع لا تسمع، كنت في حالة ذهول. ثم الصحابة رضوان الله عليهم، يعني الله عز وجل أعطى أبا بكر هذه القدرة العجيبة على التماسك، لأن دولة، والدولة لابد أن تكون لها قيادة، ولابد أن تقف على رجليها مرة أخرى. والوقت ليس وقت يعني، لأن الروم تتحفز والمتنبئون هكذا بدأوا يظهروا، فوق فارس تتحرش بحدود المسلمين، والدولة لسه وليدة
ما خرج المسلمون بعد من ارجاء الجزيره. ولكن يعني فضلتك دعنا من الامور او كيفيه كيف تلقى الصحابه هذا الخبر سنعود اليها. كيف كانت سكرات الموت عند الرسول عليه الصلاه والسلام؟ وهل كان يعاني من هذه السكرات؟ هل راى ملك الموت حقا؟ هل شعر من بالحجره بان ملك الموت ياتي؟ هل شعر بانتزاع الروح من الجسد؟ هل شعر بكل هذا؟ اولا في قضيه الموت، يعني من ذا الذي يخبرنا عن الرسول؟ هو الذي كان يخبرنا ما الذي يحدث للمتوفى. لكن هو من ذا الذي يخبرنا عنه؟ هو المخبر او هو المخبر عن الله. فيقول ان للموت لسكرات، لان احنا نعلم ان المتوفى سوف نشرح ان شاء الله بدايه دخول عالم البرزخ، يعني ان المؤمن تنزع منه روحه كما تنزل قطره الماء من السقاء. سهل بسهوله. لكن في نوع من الناس عليه ذنوب، فالله عز وجل يخرج روحه بألم شديد جدا حتى يكفر عنه بقية سيئاته إذا أراد الله به خيرا. وقالوا لابن عباس صف لنا خروج الروح، قال كأنما جئت بغصن شجرة له فروع فيه أشواك وأدخلته في فم إنسان وتعلقت كل شوكة بعرق من العروق، ثم جاء أشد الناس جذبا فجذبوها مرة واحدة. يا الله. ذكر ان الموت له سكرات. هذا كان المقصود عند الرسول عليه الصلاه والسلام؟ لا يعني طبعا بالنسبه للنبي صلى الله عليه وسلم كان يعاني هنالك شده. كان طبعا وهو نبي الله وحبيبه ومصطفى. لكي يرفع الله درجته في عليين كان قاسى رسول الله. لكن اهم موقف يشدني في وفاته ان فاطمه تبكي تقول وكرباه عليك يا ابتاه، قل لا كرب على ابيك بعد اليوم. ماذا تفهم انت من هذا؟ أن كل ال 23 عام التي مضت كانت كلها كروب، ما استراح يوما، ما استراح. انظر لما أبو جهل وأم جميل وهؤلاء يضعوا السلة الجزور على ظهره، ارجع للحياة، ما أنت انظر من المتوفى فانظر ماذا قاسى. حتى يتصبر أصحاب الابتلاءات. هذا أشرف إنسان واعظم انسان، ورغم هذا الابتلاءات كانت ثلاثه. قال لا كرب على ابيك بعد اليوم. اخر كرب هذا، ما فيش كرب خلاص، للرفيق الاعلى. سبحان الله. كان يعني يغمى عليه، كان يفقد ويفيق ويعود. لا النبي صلى الله عليه وسلم لا النبي صلى الله عليه وسلم كان من شده الالم لا يتكلم. لا يتكلم. لكن يعني سبحان الله العظيم لما يعني اخر كلام له بل الرفيق الاعلى. بل الرفيق الأعلى. فقالت نساء لقد اختار ربه عنا. خلاص بل الرفيق الأعلى. إجابة على ماذا؟ هذا يبدو أنها إجابة على تساؤل. لابد أن أو جملة يعني. الملائكة حوله يسألونه، يعني إذا كان الصالحون من عباد الله تحضرهم ملائكة، فما بالنا برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يعني أنا أتخيل الحجرة وفي لحظة خروج روحه كم كانت ملأة بملائكة السماء فرحانة أن تقبض يعني أن تحمل هذه الروح التي ما خلق أعظم منها. صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. بعد سل الروح منه وهو في وسطهم، ماذا كان ردة فعل الوفاة النبي عليه الصلاة والسلام في الحضور داخل الغرفة؟ من معه؟ هي أمنا عائشة أخذتها رد الفعل العنيف، فقالت كنت صغيرة السن 18 سنة. 18 عام، كل هذا العلم وكل هذا الفقه في 18 عام. سبحان الله. قمت ألتدم مع النساء، لم يعني تصرخ. سبحان الله. رد فعل طبيعي، ما يستطيع احد يا اخي يعني طبعا نحن نقول عند المصيبه الانسان يصبر، لكن هذه مصيبته في رسول الله عليه الصلاه والسلام، مصيبته في اعز انسان، في اغلى انسان، في افضل انسان، في اقيم انسان، في الانسان الذي زكاه ربه سبحان الله. فرد الفعل غير طبيعي. حتى علي جلس في الغرفه وضع يديه على راسه لم يتحرك تماما لم يتحرك. ويقال ان عثمان رضي الله عنه كانوا يعني يقودون يعني تايه، لم يرى شيئا امامه، ما يشوف حد يمسكه طبعا. برغم هذا الثبات الايماني والاسلامي والديني، برغم انهم نبراس الامه بعد الرسول عليه الصلاه والسلام، هذا فقد رسول الله. هذا الراحل عنهم رسول الله مش اي حد، وهم يعرفون قدره وهم اعلم الناس بقدره.
هم اعلم الناس بمكانته. نعم. هم اعلم الناس كم كانوا يحبونه. هل في يوم ما دربهم الرسول عليه الصلاه والسلام على تحمل هذا اليوم، على هم تحمل عندهم تلك من الصدمه؟ اليقين ما هو اصعب من هذا، لكن اصعب موقف مروا به يعني ان حبيبهم يفارقهم، ان اباهم يفارقهم، ان معلمهم يفارقهم، ان الرحمه للعالمين يفارقهم، ان الصله بين السماء والارض. سبحان الله. يا اخي في المعركه يقول كنا نحتمي بظهر رسول الله فلا يكون احد اقرب الى العدو منه. يعني باعتقاد فضيلتكم الحكمة الإلهية من مرض الرسول عليه الصلاة والسلام ومن وفاته بهذه الكيفية، بهذه الكيفية المؤلمة. نعم بالضبط. أنها نبراس لنا. والله يحبه. يعني ما كان أغنى عن هذا كله. الله يرضى عنا. ولذلك إذا مرض إنسان فليفرح، وإذا مات إنسان في مرضه فليفرح، وإذا ابتلي إنسان بفقد حبيبه فليفرح. لأن هل هناك حبيب أحب إلينا من رسول الله؟ لا. طيب. فإذا فقد الإنسان فقد أخ، فقد أب، فقدت زوجا، فقد الإنسان ابنا، فقد ابنه، فقد عزيز عليه، فليتعزى برسول الله. يعني هل هناك أعظم منه؟ فده مثال واضح للتصبر. نعم. وبعدين رد فعل الصحابة يعني رد فعل طبيعي.